السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا من جديد. واليوم فيديو جديد وديما كيتجدد. اليوم غادي نعمل واحد الطورطه واعره وبزاف. انا شخصيا كتعجبني لاني عملتها غير من المخيله ديالي. شوفوا معايا الطريقه، راه ما واعراش بزاف. الوغ المقادير ديالي اشنو استعملت؟ انا استعملت هنايا واحد 3 ديال البعويدات، اوكي. واستعملت الوغ البعويد انا خليته بالجلفه ديالو وغير حفرته نقيته حيت منو الزريعه وخليته بحال هكا. انا بغيتو بحال هكا وانتم لكم يعني كل واحد يدير الطريقه اللي كتعجبو. هنا خديت 5 ديال البيضات، وهنا عندي هذا ريكوتا يعني فيها 250 غرام. هنايا خديت 250 غرام ديال الفارين و250 غرام ديال السكر حبوب، وعندي هنا واحد الخماره، وهذا واحد الشوكولاط بغيتو غادي تشوفوا معايا اش غادي نستعمل به. ثاني حاجه اشنو غادي نديرو؟ غادي نبداو على بركه الله. غادي نحط السنيده ديالي، اوكي. البيض ما غاديش نفرق البيض بوحدو، غادي نديرو يعني كامل، اوكي. 5 ديال البيضات صافي. وغادي نبداو خدامين، غادي نخدمهم حتى يوليو كريم. انا خلطت حتى ولا الخليط ديالي على هذا الشكل هذا، فوالا. كيجي شويه على شكل الكريم. هذا البيض كنفخوه شويه، اوكي، بحال هكا. نديرو بحساب ديال انا بقيت كنطرب هنا مده ديال 3 ولا 4 ديال الدقائق، اوكي. شنو غادي نعمل دابا؟ غادي نزيد الريكوتا ديالي، اوكي. قضيه راه سهله، شي حاجه ما صعيبه. غادي نستعمل الفرينه ضروري نغربلوها من الاحسن. انا غنستعمل هذه الطريقه، غناخذ الطراب في يدي ونبقى ندير هذه العمليه هذه. الو الفرين انا زدته هنايا وخلطت الخليط ديالي، ها هو جا على هذا الشكل هذا، شفتي كيجي ناعم. المرحله الثالثه وهي اشنا هي؟ انا شديت هاد الارانشا هادي. هاد الارانشا بغيت نعوض بها الزيت والزبده، ما غاديش نعملهم، وغندير هذه هي منها غطلق لي شويه الماء والحلوه ديالي غتجي رطبه شويه، ومنها كيعجبني الارانشا غادي ندير هاد المذاق هذا. اول حاجه شنو غادي نديرو؟ نتقبوها بحال هكا، نحاولوا نتقبوها حتى من النص، اوكي. نبقاو نتقبوها بحال هكا، اوكي. اشنو غادي نعملوها طيب في الماء حتى تخرج لنا داك الماء يولي صفر، يعني هذيك المروريه ديال هاد الجلفه ما يبقاوش، اوكي. نطيبوا هاد الجلفات نطيبوهم، يعني انا باش ما نضيعش الوقت ديجا عملت وحده، ها هي شفتي، والماء ديالها هو راه كيجي صفر شويه، شفتي الماء ديالها كيجي صفر. الوغ انا غادي نحيدو باش نختصروا الوقت. انا غادي نقطعها، فوالا، ما فيهاش العظم، هاد لارانشا ما فيهاش العظم. شنو غنعمل دابا؟ غادي نطحنها كامله بالجلفه ديالها، ما تخافوش راه كتجي واعره رائعه، وحتى دوك الجليفات راهم فيهم واحد الفيتامينات زوينين صحيين. نطحنوها مزيان، ما نخليوش هذيك الجلفه غليظه بزاف، اوكي. الكريم ديالي انا طحنتها حتى ولات تقريبا على شكل كريم، اوكي. حيدوها وغادي نزيدها على الخليط، اوكي. ما تنساوش شعلوا الفرن قبل ما تكملوا هاد المقادير هادو. انا غادي ندير الخماره دابا. الخماره من الاحسن نعملوها ديما حتى الاخر، اوكي، حتى نساليو. انا ساليت دابا غنعمل الخماره، اوكي.
نعملو دابا غناخد الطاو ديالي وكل واحد يعمل الطاو اللي عنده ماشي مشكل، وحتى اللي بغا يديرها في كويسات دوك ستامبيني صغار ماشي مشكل، كل واحد يعمل يعني انت في الدار ديالك اعمل اي حاجه كتعجبك. الوغ واحد النقطه مهمه، انا عملت على الذوق ديالي وعلى الطريقه ديالي، هذه ماشي ضروري تستعملوه نتوما اللي عنده الزبده والفارين يعني حتى كارطه ديال الفورنو، يعني كل واحد يستعمل كيف كيدير. تبارك الله الناس كاع كتعرف تعمل هاد الحويجات، غير انا عندي هذا باش نختصر الوقت وصافي كنستعملو ديالي، ماشي ضروري نتوما تستعملوه. انا البعويد ديالي خديته صين وخليت فيه الجلفه، اوكي غادي نحطو على هاد الطريقه هذه، يعني انا كنلعب على الافكار ديالي، يعني ماشي غادي بغيت نديرها على الذوق ديالي، وانتم اللي عجبتكم الفكره اعملوها، واللي ما عجبتوش يعمل الذوق ديالو. اوكي بما ان انا درت البعويده قسمتها على جوج وخليت فيها هاد المحيف، هاد الحفيرات، هاد الحفيره هادو غادي نعمرهم انا بالشوكولاط. يعني هاد الفكره يلاه جاتني حتى لاخر لحظه. اوكي فاش كنجمع في المقادير، واو ملي نقيت البعويده وبقات فيها داك الحفره قلت راه نعمرها بشي حاجه، انا غنعمرها بهاد الشوكولاط، والشوكولاط كيتمشى بزاف مع البعويده. اوكي اش بقى لينا دابا؟ ناخذ الخليط ونخويه، هذه هي اسهل حاجه ولكن شويه. اوكي نحاولوا حتى ما نخسروش حتى دوك البعويدات، نخليهم واقفين على الشكل كيفاش حطيناهم. اوكي الفورنو ديالي ديجا عملته يسخن على درجه 180، انا غادي نخليهم يطيبوا 45 دقيقه. الله يرحم الوالدين هذوك اللي كيوقفوا حدا الفورنو كيبقاو يحلوا ويسدوا، راك غادي تخرجوا على كل شيء. عطيوه الوقت على الاقل. الحلوى ما خصناش نحلوا عليها، يعني هاد الطورطات هادو ما خصناش نحلوا عليهم تقريبا حتى تفوت 30 دقيقه، حتى كتشد في راسها شويه عاد في ديك الساعه. كاين دوك الناس اللي ما كيبغي يحل الفورنو بزاف، اوكي خليوه حتى على الاقل دوز 30 دقيقه، وديك الساعه هي ما خص حتى 30 دقيقه ما خصكش تحل الفران. اوكي ولكن في حال اللي كيدخلوا الشك في الفران حتى تفوت 30 دقيقه ويعاود يفتحوه. انا غادي نخليهم يطيبوا 45 دقيقه على درجه 180. اوكي وفوالا ومن بعد غادي تشوفوا معنا الكيك كيفاش جا. ما تنساوش الفورنو انا راه كنسخنو الفوق والتحت، هذه كنعملها ديما، ومن بعد كنخليها طيب غير من التحت، وملي كنخرجها كنشعل شويه الفورنو من الفوق باش غير تحمر، سينو الا شعلناه من الاول من الفوق للتحت غادي نحرقوا كلشي. السلام عليكم ونتلاقاو ملي طيب. لا ما طابتش ما شفتوني ما شفتكم. السلام عليكم. الوغ الطورطه ديالي ها هي موجوده، خليتها طابت 40 دقيقه، يعني توتال 45 دقيقه، ولكن انا ملي وصلت 40 دقيقه نقصت شويه من الفورنو، يعني درتو في 170 وشعلت الفوق. اوكي يعني طيبت هذاك الفوق ديالها باش ما نخسروهاش وما نحرقوهاش. اوكي اشنو كنعمل انا ملي كنخرج الطورطه ديالي؟ كنعملها في الطبسيل وكنخليها بحال ما هكا تسارح حتى تبرد. علاش؟ باش تعرق، وداك هذاك البخار ديالها هو اللي كيرطبها من الداخل باش تبقى لينا مده طويله رطبه وزوينه. يلا شوفوا معايا شنو غادي ندير. انا الحلوه ديالي غنخليها سامبل، فوالا جات رائعه. فوالا جات على هذا الشكل هذا، شفتوا هو البعويد راه هو بقى طالع هنايا الفوق. انا الحلوه ديالي هذه ما بغيتش نعمل فيها الكريم وداكشي، يعني بغيت ندير حاجه سامبل. علاش؟ باش نقدروا نفطروا بها وناكلوها بحال الديسير من وراء الغداء ولا من وراء العشاء. انا غادي نخليها كلاس، وما كاين ما احسن من الكلاس. اشنو غادي ندير؟ انا غادي ندير الزواقه ديالي والطريقه ديالي، وانتم ديروا اللي عجبكم، وحتى الناس اللي عندهم عيد ميلاد يديروا حلوه بحال هذه وزوقها من الفوق بالكريم، وها انت عندك حلوه ديال عيد ميلاد. انا غادي ندير هذه الطريقه هذه باش نزوق الحلوه ديالي. شوفوا معايا شنو غادي ندير. فوالا انا غناخذ هاد الكارطه، حسبوا معايا ما حسبتش معاكم تعودوا تقولوا انا حيت عزيز عليا ندير هاد الزواق وهادشي، يعني كنبتكرهم من راسي. الوغ انا شديت هاد الكارطه هي مربع، تنيتها على جوج وغنزيد نثنيها على 3. اوكي هاد البونطه هادي بقاو شادينها باش اللي بغى يعملها بقاو عاقلين عليها باش ما تخسروش الحساب. غادي نعمل بهاد الطريقه هادي. بما ان الحلوى
الطورطه ديالي راه كبر من هاد القياس هذا. غادي نعبر نشوف، شفتي غنشد في النص. اوكي فوالا بهاد الطريقه، وغنقطعها من هنا باش هاد الكارطه ما تبقاش خارجه ليا على باش الزواقه ديالي تجي مزيانه تجي لداخل. الوغ القاعد ديالي غنقطعو من هنا، شوفوا معايا مزيان، نقطعو من هنا شوفوا واش غتصدق ولا لا. اوكي دابا غادي ندخلو في نشاط علمي كيبان لينا. اوكي غنشد هاد البونته هادي، هاد البونته غادي نجيبها هنا، هادي غادي نجيبها هنا فوالا. اوكي وغادي نقطع هاد الرويات هذا ونشوف واش غادي نخرجو من بعد. هذا باش غادي نزوق الطورطه ديالي بحال هكا فوالا. شوف معايا علاش غادي نحصل، غنحصل على هاد الزواقه. واو خطيره جدا. هذه هي باش غنسوق الطورطه ديالي ونخليها كلاس. واه غتجي وريده رائعه. شتي شوف معايا بحال هكا. غندير لها هذا الزوك كيرافيلا. اوكي واللي بغى يدير كريم، اللي بغى يدير اي زواقه نتوما ليبر ديروا اللي عجبكم. اوكي الحلوه ديالي انا بغيت نخليها بحال هكا. فوالا دابا نقطعو نشوفو كيفاش جات من الداخل. الوغ غادي نمشيو نقطعو الطورطه دابا نشوفوها كيفاش جات. انا غادي نحاول نقطعها فين كاينه ديك البيره، فين كاينه داك البعويد، ونقطع من النص ديالها باش كل واحد نعطوه حقو تا هو من البعويد. فوالا انا كنسمع بان كاينه هنا البيره. فوالا عرفتي جات رطبه. شوف جات واعره. نقطعوها بحال هكا. اوكي هذاك الشيء جات رائعه. شفتي ما تنساوش ما عملنا لا زيت وحتى الزبده ما استعملناهاش، يعني ديك المويها ديال الارانشا ملي طابت راه هي خلاتها تجي رطبه بحال هكا. فوالا هنا كنشوفوا حتى البيره هي كاينه هنا. شفتي كيفاش جات؟ وشو داك الشوكولاط اللي حطيت هنا؟ شوف كيفاش جا رائع جدا. انا غادي نزيد عليها واحد شويه الشوكولاط من هنا من الفوق وانتم لكم اختيار. غادي نزيد عليها واحد شويه ديال الكرافيل. بركه الطبق ديالنا ها هو موجود. بالصحه والراحه. شكرا لكم. ما تنسوش هاد الحويجات تبارطاجيوهم مع الاصدقاء ديالكم ونتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله. شكرا لكم. الميساجات ديالكم راه كيفرحوا بزاف. ربي يحفظكم. السلام عليكم.